once again. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد من طريقة صنع الطائرة الورقية. طبعا زي ما انتم شايفين هاي الطيارة ما إلها بوز، لأنه بعض الطائرات بس تيجوا ترموها بينكسر بوزها، فأنا اليوم بدي أعلمكم طريقة صنع الطائرة الورقية بدون بوز. يلا نبلش وإن شاء الله تكون بداية مليحة. وبهيك بيكون انتهى الفيديو طريقة صنع الطائرة الورقية، وإن شاء الله يكون أعجبكم الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة ليوصلك كل جديد.